مساء الخير. كل شهر بتجي مرة. لما يروح تفكيركم لبعيد عم بحكي عن ليلى يا لطيف. ليش يا لطيف؟ لأنه يا لطيف تلطف بعبيدك. توقعاتها كتيرة، اشياء بتزبط معها واشياء ما بتزبط معها، واللي ما بتزبط معها بترجع هي بتزبطها على طريقتها. ليلى يا لطيف، أهلا وسهلا فيكي. أهلا فيكي بلانكا فلور. كيفك ليلى؟ ماشي يعني تمام. شفتك امبارح أنا بالكافيه بس دردشنا منيح، بس هلا بدنا ندردش على الهوا. يلا ماشي. ليلى، إنه مش شوي عم تجي كل شهر على التلفزيون؟ لو بترتاحي أنت يعني مش بيكون أحسن؟ إنه شو عندهم يحطوا نهار الأحد غيري يعني؟ شو maximum بيحطوا لهم مسلسل تركي أو شي فيلم تافه. إنه بلاقي أنا شو بدهم يعملوا؟ أنت الكل بالكل يا ليلى. حبيبتي أنت. حبيبي، يلا. حبيبتي بحبك. خلينا نبلش. شو توقعاتك؟ كم مرة بلانكا فلور صرت بدي أفسر لك إنه ما أسمع توقعات. أي مزبوط مزبوط. قلت لك الوحي بيجيني، وحي أنا. الوحي. بشوف، بحس. يسلم لي إحساسك أنا. حبيبتي. حبيبتي ليلى، شو إحساسك؟ خبرينا عن هذا الشيء. رح بلش مثل العادة بالزلازل، بما إني بحب الزلازل. بتحب الزلازل؟ بموت بالزلازل. يا عليك يا ليلى. يلا عدي معي. يلا. الصين. الصين. يابان. يابان. بيرو. أفغانستان. بيرو. بلدان أفريقيا كلها. طيب، طنجكستان، الهند، باكستان، ماليزيا، اندونيسيا، استراليا. شو هول كلهم بدي يصير فيهم زلازل؟ نيوزيلندا. ما الجلادة كل شوي، شو قصتك اليوم نازلة فيي تقطشيني وتتعلقي علي؟ لا عم بتأكد انه كل هالبلاد بده يصير فيها زلازل. جيبي لك خريطة. عدي فيها بين ال 71 72 73 بلد، وواحدة منهم بده يصير فيها زلزال. وحدة من هيدول كل البلاد بده يصير فيها زلزال؟ يا حبيبتي مش الا ما يصير زلزال بهيدول. الا ما يصير زلزال. إذا مش هلا بعد شوي. مش هلا يعني. اغتيالات أو موت أو مرض أو مشي. يا لطيف. أو مشي؟ مشي مشي. شو يعني مشي؟ ما بيصير لهم شيء. ما بيصير لهم شيء أبداً. فرقانة معك أنت. ولا شيء. إيه؟ بان كيمون، مادونا، الأخضر الإبراهيمي، أوباما، بيل جيتس، الأمير شارلز. أمير شارلز؟ شارلز إيه. تشارلز. لك ايه تاع ويلز. ويلز. كلينتون. كلينتون. بيل او هيلاري؟ ليش هن اثنين؟ ايه بيل ومدامته هيلاري، شو بك يا ليلى؟ حيلا واحد فيهم ما بيأثر. حيلا واحد شو حيصير فيه؟ مهم مشي. مشي؟ هول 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 الاسامي اللي عم بقول لك اياهم، عم بقول لك انه يا اغتيالات او مرض او مشي او موت. او مشي ابدا. او مشي. يعني ما بيصير لهم شيء ابدا. ابدا. إيه وليه ذكرتيهم؟ خلص هلا عم تشرعيني، لو بتسديه شوي لنيعك مش احسن؟ ولو يا ليلى، ما نحن اصحاب، امبارح كنا عم نسهر انا وياك. شو حروب؟ حروب، يلا. جون كندي ما مات. جون كندي ولو مات وشبع موت مع حادثة اغتيال وضجة الدنيا، ولو يا لطيف. يا بلانكا فلور، خليني رح تفهمي أكثر مني. لا إذا بتريدي ما تخليني أزعل منك. لا يا لولو، لا لا يا لولو ما تزعلي، ما تخليني ما شربيكي قهوة. لا. جون كندي ما مات، هيدي شايفتها أنا وشايفة جاييني الوحي إنه بمنطقته حيمسكوا يافطات مكتوب عليها جون كندي ما مات، كندي حيفينا. شوفوا هلا شو بصير. محليا. محليا مصالحات مسيحية مسيحية أو مسيحية إسلامية أو سنية شيعية أو بوذية هندوسية، وانتو شوفوا شو يعني مصالحات بين كل الديانات يعني. ليش لا؟ ليش لا؟ بتتوقعي يعني انه حيصير في مصالحات؟ ليش لا؟ ايه لا. دكتور سمير جعجع. دكتور سمير جعجع. دكتور سمير جعجع الله يحميه ويطول بعمره. الشيخ سعد الحريري الله يحميه وبحبه كثير وحبيب قلبي والله يوفقه يا رب. السيد حسن نصر الله. الله يحميه ويطول بعمره. الجنرال ميشيل عون كمان بحبه كثير حبيب قلبي. الرئيس نبيه بري الله يطول بعمره ويحميه ويوقف حده. حلو. النائب وليد جنبلاط الله يخلي لنا اياه يا رب. كمان ينتبهوا على حالهم. رح يصير لهم شيء يعني؟ ينتبهوا على حالهم. ايه بس انه حيصير لهم شيء؟ ينطبوا على حالهم مثل حيلا ناس بينطبوا على حالهم. انت اذا اولادك رايحين على المدرسة ما بتقولي انطبوا على حالكم؟ ليلى حبيبتي انت ما تعصبي، ما تعصبي حبيبتي، روقي. نبقى هلا مع break وبنرجع مع توقعات ليلى يا لطيف. بلانكا فلور شو صاير لي؟ انت شو صاير لك ليلى حبيبتي؟ ليه بدك تعصبي؟ make up؟ شو بكي؟ شو بكي؟ ما امبارح كنا سهرانين سوا، أنا بحب خبر نحن سهرانين سوا مع بعض. يه أهلا ميشيل حايك. ايه كيفك ست ليلى؟ يا زميلتي. ولك شو عم تعمل هون؟ عم بشتغل مثل ما شايفة بال make up. ليش بطلت عم تجيك؟ بطلت عم تجيك؟ أنا بتجيني على شكل صور كانت، بس هلا بفضل حضرتكم فيعين مثل الجراد انتم وهالزملاء، يعني مشتركين محل لحدا بقى. حدا حكي عن الجراد غيري؟ لا ابدا. قل لي حدا حكي عن الجراد غيري؟ لا ابدا. فاضطرينا نجي نشتغل هلا شو ما كان، يعني تنمشي الحال، شو ما نعمل؟ ايه ستنا.